كانت معكم مروه من قناه مرمر موند. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. وكيف ما شفتوا في العنوان ديال الفيديو، هذا الفيديو مخصص لشرح وبطريقه مبسطه ريجيم الكيتو. هذا الريجيم انا دابا تقريبا اسبوع باش بديتو وجربته وبديتو، حيت بزاف منكم اللي طلبوني انني نجربه لانه هو ريجيم جد مشهور، وشفنا بزاف ديال المشاهير اللي جربوه فحال كيم كارداشيان، فحال جيسيكا ألبا، وبزاف ديال المشاهير اللي جربوه وقالوا لينا باللي النتيجه كانت جد مبهره وسريعه وفقدوا بزاف من الوزن ديالهم. داكشي علاش قررت انني نجربه ونشاركه معكم، لان كيف ما كنقولوا سال المجرب لا تسال الطبيب. دونك البنات انا دابا اسبوع باش جربته، غنتقاسم معكم النتيجه اللي وصلت ليها في هذا الاسبوع، ولكن قبل غنشرح لكم شنو هو ريجيم الكيتو، علاش كيعتمد، شنو هما الاغذيه المسموحه، شنو هما الاغذيه الممنوعه. خليكم معايا وركزوا معايا مزيان وما تمشيو فين. نسيت قبل ما نبدا تحذير: الا كان عندك مرض مزمن او كبيره في السن، ما ديريش هذا الريجيم حتى تستشري مع الطبيب المعالج ديالك. دونك البنات، اول سؤال غتسولوني: اشنو هو الكيتو دايت؟ انا غنجاوبكم هو بطريقه سهله جدا ومبسطه. الجسم ديالنا، الجسم ديال الانسان، باش انه يقوم بانتاج الطاقه كيحتاج جوج ديال الحوايج: السكريات وبكل مصادرها بما في ذلك الكربوهيدرات او النشويات، الدهنيات او الدهون الصحيه او غير الصحيه. دونك البنات، الكيتو دايت هو كيعتمد على اننا كنستغنيو على اي مصدر من مصادر السكر، فحال مثلا الشوكولا، الحلويات بكل انواعها، السكر الابيض، السكر الاسمر، الى غير ذلك من الحلويات، والكربوهيدرات كذلك، فحال مثلا الخبز، البطاطس، المعجنات بكل انواعها، الارز، الى غير ذلك. الجسم مني غادي نحيدوا له السكر ما غاديش يلقى باش ينتج الطاقه، غادي يعتمد غير على المصدر الثاني اللي هو الدهون. الجسم في هذه الحاله غادي يولي يستخدم الدهون باش ينتج الطاقه باش يقدر يعيش، وهذوك الدهون ما غاديش يكونوا كافيين ليه فحال السكريات باش يقدر ينتج الطاقه. هذا الشيء غادي يخليه يستخدم دوك الدهون اللي حنا كناكلوهم كنعطيوهم ليه باش ينتج الطاقه، والا ما قدوش اشنو غيدير؟ غياخذ الدهون اللي كاينه عندنا مخزنه في الجسم ويبدا ياكل فيهم، وهذا هو اللي غادي يخلينا نخسروا الوزن ديالنا. علاش هذا الريجيم سميتو الكيتو؟ الحاله اللي كيدخل فيها الجسم مني ما كنبقاوش ناكلوا السكر بالمره، كيولي عندنا غير الدهون في الجسم اللي كيستخدموهم او كيستخدموهم الجسم كمصدر للطاقه. هاد الحاله هذه كتخليه ينتج واحد المركبات كيتسموا مركبات الكيتون. هاد مركبات الكيتون هما اللي كيقوموا بتكسير الدهنيات باش يحولهم الى طاقه من بعد. سي سامبل. واحد الحاجه جد مهمه بغيت نشير ليها، هو جسم الانسان مني كيبدا ينسحب منه السكر كيدير واحد رده الفعل، يعني في 3 حتى ل 4 ايام الاولى اللي كتكوني بديتي فيها الكيتو، الجسم ديالك غادي يدير واحد رده فعل ملي ما تبقايش تعطيه السكر. جسمك كان ديجا مدمن على السكر، فجاه ما بقاش عنده حتى شي مصدر من مصادر السكر، بطبيعه الحال غادي يدير واحد رده الفعل. هاد رده الفعل كنسميوها كيتو فلو اولا انفلونزا الكيتو، كتخليك كتحسي في هذيك لي 3 جور الاول بالارهاق، التعب، وكتحسي بالاعراض ديال الانفلونزا اولا لا غريب. داكشي علاش كنسميوها انفلونزا الكيتو. هادشي عادي، يعني الا حسيتي بالتعب، بالارهاق، بدرك راسك، الشقيقه، عادي جدا، ما تخلعيش، لان هذا غير اعراض او رده فعل الجسم ديالك اللي كان ديجا ملف السكر وفجاه ما بقاش عنده السكر، بحال كان مدمن على السكر وفجاه ما بقاش عنده حتى شي مصدر من مصادر السكر. دونك سي نورمال غادي يدير واحد رده الفعل. انا بالنسبه ليا في هذوك 3 ايام الاولى ما حسيتش بهذا الشيء، لان انا من النوع اللي ما كياكلش السكر بزاف. دونك بلوس كنت كتاكل السكر بزاف والجسم ديالك متعود على السكر بزاف، بلوس هذيك 3 ايام الاولى غدو شويه قاصحه. غير صبروا. الكيتو دايت ما تحتاجيش انك تبقاي تحس بالسعرات الحراريه اللي كليتي، هو كيعتمد على واحد المبدا، هو 70% من البروتينات، 25% من الدهون، و5% من النشويات. اي 5% من النشويات. هاد 5% من النشويات ماشي تقولي لي 5% من النشويات ماشي ناكل لي بات،
ماشي ناكل طريف ديال الخبز لا. اذا من هنا غنفهموا باللي الكيتو ماشي هو نظام غذاء خالي من النشويات. هذيك 5% ديال النشويات منين غتجينا وحنا ما غناكلو حتى شي مصدر من مصادر النشويات ولا مصدر من مصادر السكر؟ هذيك 5% البنات كتكون في الخضروات وفي المكسرات اللي مسموح لنا ناكلوها. داكشي علاش خليناها غير 5%. يعني مثلا اللوز هو من المكسرات اللي مسموح اننا ناكلوه، ولكن فيها واحد النسبه قليله من الكربوهيدرات. للاسف البنات ريجيم الكيتو ما فيهش يوم راحه او تشيت داي. نهار كتبداي في الكيتو يعني نساي شي حاجه سميتها السكر، نساي الكربوهيدرات، ما كاينش رجوع للوراء، لان الا مشيتي ترجعتي للوراء فانك عارفه راسك غترجعي للزيرو. حنا فاش كندخلوا جسم ديالنا في حاله الكيتو باش يوليو عندنا مركبات الكيتون اللي كيقوموا بتكسير الدهون، فهذا يعني اننا ما خصناش نعطيو للجسم ديالنا اي مصدر من مصادر السكر. يعني ما خصش يكون يوم راحه، دونك خاص الالتزام. يعني الا قررتي انك تبداي الكيتو فبديه وما تراجعيش حتى تحصلي على النتيجه اللي انت باغاها وتوصلي للجسم المثالي اللي انت باغاه. سمحوا لي قطعت لكم لا فيديو، جيت نفكركم باش تخليو لي لايك الى عجبتكم لا فيديو وتشتركوا في القناه الا كنتم مازال مشتركتوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. فرجه ممتعه. دابا وصلنا للمأكولات المسموحه والمأكولات الممنوعه. المأكولات المسموحه تو سامبلومون الدهون. تقدري تاكلي اي حاجه دهنيه، تقدري تاكلي الاجبان بكل انواعها، تقدري تاكلي الزيوت بكل انواعها، يعني الزيوت النباتيه الزيوت الحيوانيه الى غير ذلك. تقدري تاكلي اللحوم بكل انواعها، اللحوم الحمراء، اللحوم البيضاء، الاسماك. واش في خبارك باللي تقدري طيبي اللحم الدجاج السمك بالزيت، تقدري تقليه، تقدري طيبيه بالزبده، تقدري طيبيه بزيت الزيتون. وهذه اهم حاجه في هذا الريجيم. يعني انت ملي كطيبي الغداء ديالك ما كتحسيش به تيكون ما فيهش المذاق اولا كيكون باسل كيف ما كنقولوا، لا كيكون لذيذ لان كيكون مطيب باستخدام الدهنيات. وهذه اهم حاجه في الكيتو، لان هادشي كيعطيك لونفي باش انك تاكلي وتستمري في هذا الريجيم، ما تيخليكش تحسي بالياس وان ماكلتك ما فيهاش مذاق. بالنسبه للخضروات كاينين ماشي كلشي الخضروات هي مسموحه، كاينين خضروات مسموحه وخضروات ممنوعه. غير خليكم معايا بيان سور غنوريكم شكون هما المسموح بهم وشكون هما الممنوعه. وبالنسبه للبيض تقدري حتى هو تاكليه، ما كاين حتى شي مشكله. وهذه صورة كتلخص جميع المأكولات المسموح بها في رجيم الكيتو. دابا غندوزو للاغذيه الممنوعه. اول حاجه هما الفواكه. للاسف الشديد جميع انواع الفواكه هي ممنوعه في هذا الرجيم، لان الفواكه هي مصدر من مصادر السكريات وكتحتوي على كميه كبيره من الكربوهيدرات. داكشي علاش جميع انواع الفواكه هي ممنوعه الا الفريز او لي فروي روج، يعني الفراوله. هادو تقدري تاكلي 2 حتى 3 الحبات ديال الفراوله في اليوم. من الممنوعات ايضا كاين الكربوهيدرات، جميع انواع الكربوهيدرات، من خبز بجميع انواعه، من معجنات بجميع انواعها، من ارز، من بطاطس، لان بطاطس حتى هي مصدر كبير من مصادر الكربوهيدرات، وكذلك السكر بكل انواعه، يعني السكر الابيض او السكر الاسمر، وجميع انواع السكريات، يعني الشوكولا، الحلويات، البسكويت، اي حاجه مسكره او حلوه المذاق فهي ممنوعه في هذا الرجيم. دابا غندوزو الخضر المسموحه في هذا الرجيم والخضر الممنوعه في هذا الرجيم. الخضر المسموحه هي كل الخضر التي تنمو فوق الارض، بحال مثلا الباذنجان، الفلفل، الخيار، الخس الى غير ذلك، هي خضر اللي ما فيهاش الكربوهيدرات. الخضر الممنوعه، الخضر الممنوعه هي كل الخضر التي تنمو تحت الارض، بحال مثلا البطاطس، الجزر، بطاطس حلوه ولا البطاطس القصبيه كيف ما كنقولوا. جميع انواع الخضر التي تنمو تحت الارض فهي خضر ممنوعه في هذا الرجيم، لانها تحتوي على كميه كبيره جدا من الكربوهيدرات. داكشي علاش كتبقى هي ممنوعه. اذا بصفه عامه كل ما يحتوي على الدهون فهو مسموح به في هذا الرجيم، بحال مثلا الاجبان، المرتديلا او الكاشير فهو مسموح به،
الزيتون. كذلك تقدروا ناخذوا الحليب ولكن يكون حليب كامل الدسم، والمكسرات، بعض انواع المكسرات حتى هي مسموح بها. وما تنسوش ان القطانيه ولا بحال مثلا اللوبيا، العدس الى غير ذلك، فهي ممنوعه منعا كليا في هذا الريجيم لانها كتحتوي على كميه كبيره من الكربوهيدرات. دابا غندوزو للمشروبات الممنوعه والمشروبات المسموحه. اول حاجه غنبدا بالمشروبات الممنوعه. المشروبات الممنوعه هي مثلا المشروبات الغازيه، وكذلك عصائر الفواكه حتى هي ممنوعه منعا كليا، واي مشروب فيه السكر كيبقى ممنوع منعا كليا. ما هو مسموح به في هذا الريجيم من المشروبات هما الشاي والقهوه، ولكن يكونوا بدون سكر، وكل مشروبات الديتوكس، يعني تقدري تصايبي الديتوكس ديالك في الدار وبيان سور ديريه بدون سكر، صفر سكر. دابا غادي نتكلم لكم على التجربه ديالي في الكيتو او ريجيم الكيتو في هذا الاسبوع. انا تقريبا دابا اليوم السابع ليا وانا بديت هذا الريجيم. في هاد 7 ايام انا استطعت انني نخسر 4 كيلو. انا بديت الريجيم ديالي وانا فيا 74 كيلو ودابا فيا 70 كيلو، ولكن انا التزمت التزام تام بهذا الريجيم، يعني حيدت اي مصدر من مصادر الكربوهيدرات. لوبجيكتيف ديالي او الهدف هو نزيد نطيح 3 كيلو، يعني نوصل لهذيك 68 67 وغادا نحبس من الريجيم. بالنسبه للناس اللي عندهم وزن كبير وبغاو يطيحوا 10 كيلو 20 كيلو على حسب كل واحد فينا شحال باغي يطيح، فانك تقدر تخلي هذا الريجيم حتى لمده 6 شهور. يعني ما تقدرش تفوت 6 شهور في الريجيم، تقدر تبقى فيه لمده 6 شهور ومن بعد غتوقف اوبليغاتوارمون، طريقه زعما اجباريا انك توقف الريجيم لان تقدر توقع لك شي حاجه في الجسم ديالك، ومن بعد تقدر تبدا ترجع لحياتك بطريقه تدريجيه. الا كنتو الجسم ديالكم ديجا ملف كياخذ كميه كبيره من السكر، يعني عنده ادمان على السكر، مني كتبدا تسحب ليه السكر بطريقه هكا فجائيه وبطريقه كبيره، فهو غادي يطيح الوزن اكثر من الناس اللي ما كانوش كياكلوا السكر. انا ماشي من النوع اللي كياكل السكر بزاف وما كناكلش الكربوهيدرات بزاف، يعني ملي بديت في هذا الريجيم ما حسيتش بشي حاجه، ما حسيتش به صعيب. حتى انفلونزا الكيتو ما جاتنيش لان الجسم ديالي ديجا مولف ما كياكلش بزاف ديال الكربوهيدرات والسكريات. نتوما الا كنتم مولفين كتاكلوا بزاف ديال السكريات غتصبروا على الثلاث ايام الاولى، غتدخلوا في حاله الانفلونزا الكيتو، ولكن من بعد غادي ترجعوا لحالتكم الطبيعيه. دونك النصيحه اللي نقدر نعطيكم انكم لازم تلتزموا التزام تام، يعني 100% بهذا الريجيم. الا كان وزنك كبير بزاف وبغيتي طيح 20 30 كيلو تقدري تبقاي دايره ريجيم الكيتو لمده 6 شهور و100% غادي طيحي الوزن ديالك، لان على حسب تجارب الناس وعلى حسب التجربه ديالي وعلى حسب الابحاث اللي درت في الانترنت على هذا الريجيم، شفت بلي بزاف ديال الناس طيحوا وزن كبير ولكن مع الالتزام التام بالريجيم. بزاف ديال الناس ما كيلتزموش بالريجيم، كتغش اولا كتاكل شي حاجه بسيطه، تقدر تكون مثلا شي يوم معروضه اولا عندها شي حاجه اللي تخسر لها الريجيم وكتخسرو كتقول ماشي مشكله غادي نعوض غدا. بالنسبه لريجيم الكيتو ما خصناش نديرو هكا، لان كيف ما قلت لكم خصك الا دخلتي الجسم ديالك في حاله الكيتو اللي ولاو فيه الانتاج ديال مركبات الكيتون، ما خصكش ترجعي باللور، ما خصكش ترجعي للزيرو. الا كليتي طرف صغيور ديال الخبز عارفه راسك صافي رجعتي للزيرو، خاصك تبداي عاوتاني من الاول. بالنسبه للناس اللي بغاو يوقفوا الريجيم يعني تبداي واحد الاسبوع ولا اسبوعين حتى تحيدي غير هذاك لو بوا اللي بغيتي تحيديه. فاش بغيتي تحيديه بحال دابا انا مثلا غادي نخليه 2 الاسابيع حتى نوصل ل 67 68، من بعد غنبدا نوقفو ولكن بطريقه تدريجيه. يعني ماشي غنجيو غادا نبدا ناكل في السكريات وفي في الكربوهيدرات، ولكن غنبدا ناكلو بشويه بشويه بطريقه تدريجيه. دونك كبدايات باش نعاونكم ونعطيكم بعض الافكار ديال الوجبات اللي تقدروا ديروا في ريجيم الكيتو. غنخلي لكم بعض الصور ديال الماكله اللي كنت او الوجبات اللي كنت كناكلهم في هذا الاسبوع اللي بديت فيه او تبعت فيه الريجيم. فوالا البنات، هذه مجموعه من الصور ديال بعض الوجبات اللي تناولت في هذا الاسبوع. هادو غير وجبات الغداء، لان انا في الفطور كناخذ كاس ديال اتاي ولا ديال القهوه بدون سكر، وبالنسبه للعشاء ما كنتعشاش، يعني اعتمدت على وجبه واحده في اليوم. بالنسبه للغداء كنت كنقلي البروتين، يعني اللحم الدجاج او
السمك بالدهنيات يعني بالزيت ولا بالزبده. كنت كنتناول البيض، وغتلاحظوا انني ما عنديش هنايا حتى شي صوره فيها الاجبان، لان انا ما كناكلش الاجبان، وكنت كنحاول نعوضها بلافوكا اولا بزيت الزيتون. كنتمنى تكون عجباتكم لا فيديو، كنتمنى نكون فدتكم بهاد المعلومات اللي عطيتكم على الكيتو. اللي عندها اي سؤال تخليه ليا في لي كومونتير، انا راه كنجاوب في لي كومونتير. دونك الا كنتي عندك وزن زائد، واخا يكون وزن زائد بطريقه كبيره، خاصك تلتزمي، بداي هاد الريجيم، توكلي على الله، ما تغفليش ما تاكليش اي حاجه، ونظمي وقتك وغادي تخسري الوزن ديالك. يلا باي باي.